درهم كاع. هادشي كامل. واسمعني. 3000 درهم. مني هو ديال الاخ المطنوخ علق اللحى ال tirage 3000 درهم. ناضت الام هزتها، هزوها ال groupe. ناضت الام جات عند ال groupe، قالت لهم اروا لي رزق ولدي. قال لا لا، يبقاو هنا، لا تا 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 لا، رزق ولدي دا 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 دا. تنوض العافيه، تقلب داك العرس عزاء. قول ناضو جا خالها. ديك خال الحبيبة الطويلة خال اللي تجبدات. لا، ما كايناش الحبيبة الطويله، لا، ما نكذبوش، ما شناش الحبيبة الطويله، ما نكذبوش اخي، اليوم دنيا وغدا اخره. ما كانش صافي، ناضت السينما، ناض خالو، ناض خال قهقه كيقول ليه جري هرب، دي مرتك، هرب هرب. شعل ديك الكسي وكسيره كسيرات، الواحد ما جابته، جاب لهم مفاريه. ها هي رجعت ليكم، الصلاة على النبي، داكشي اللي خسرت راني خديته، سالينا. فهمتي؟ فهمتي؟ فيلم كله، فيلم كله نايض على 3000 درهم. واش نقول لك، علاش؟ حيت شفت واحد اللقطه، جبت الباله، جبت الباله وعلقها 100 درهم. المهم شوفوني جاب. لا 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 لا، 3000 درهم tirage رش، 3000 درهم تلاحت على العروسه، 3000 درهم بالحساب، وال groupe حسبوها وهزوها على اساس غنقسموها حنا وال groupe. مني ناضو قال لك لا، ما كاينش، غتاخذوا منا 200 درهم وغترجع. هو قال لا لا، انا علقت هذاك الشيء ديال. ناضت الام، ما نقولش لك، ايوا من دابا ما خفيه كان اعظم. mais الفيلم كله يعني مني انت جعتي على ديك 3000 درهم، يعني غتجوعنا حتى حنا في بنتنا، من دابا غنفرتكو الجوقه. إيه، عاد فهمت. اش فهمتي؟ علق اش فهمتي؟ وقال ال groupe خذوا 200 درهم وردوا لي. هي قالت لي لا، علاش الجوع؟ علاش هاد الشيء؟ لا، هاد الشيء ماشي. فهمتي؟ حسابوه حتى هو من لا، تحياتي لخالتي. اش فهمتي؟ هو يحسبوه دابا شافوا المطانيح كي كتقول، قالوا هذا راه تيرشرش الخشيان، فهمتي؟ هو راه لا شيء، لا شيء، لا شيء. ناض لهذيك البنت اللي كيما قال لك الدري دابا، واحد البنت من تيك توك كانت عارضه على الاخت اللي على بالي وبالك، كانت عارضه على العرس كتصور. هو ينوض لشيماء قال لها ما تلوحيش ستوريات، انا اللي نلوح، انت ما تلوحيش. بدا يخلي واحد اللقطة في الكاميرا. يعني الهضرة ديال القطيع بصح. لا، كاين هادشي كله كاين خارج صاحبي، انا تنقول لك هادشي كاين كله. صافي، ناضت الحرب، ناضت السينما، داها تحيد لها التليفون، تخشى في ال coffre، تسد باش والديك ما عيطوش، ناخذ بعند انا الحق ديال المطانيخ اللي كنت كنلوح لك اسود السبوعه، ناخذ رزقي انا باش حلالا طيبا، نخداه كيما راه يحب وسالينا. البارح طالع في ال live، ما سمعتيش؟ البارح في ال live في الليل طالع، البارح في الليل طالع في ال live وكيقول لهم انا شيماء كانت غتدعيني، غتدعيني وغتربحني، غتقول لهم كان كيدير لي شي حاجة اللي ممنوعه، هذا باش لا بغات تربحني. اشنا هي هاد الحاجة اللي ممنوعه؟ شنو هي هاد الحاجة اللي غتكون ممنوعه؟ يعني غتدعي لك وغتربحك على الا وداير شي حاجة interdit ما بغاش الله. خلينا في العرس. فهمتي؟ خلينا ماشي نقافه، خلينا نقافه. فهمتيني؟ هادشي كله. اما النقافات، اقسم بالله ما لهم لا اناقة لا جمال. نتوما كدويو على النقافات ديال تيك توك، انا دويت معكم دابا مع النقافات الحقيقيين، ماشي كذوب. انا كنقول لكم جويعه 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 ديال بصح. شكون اللي يتفاهم معاهم؟ شكون اللي يتفاهم معاهم، هو ولا النقافات؟ لا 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 لا، هي اللي كتجبد، هو ما كاينش، هو ما كاينش. هي. لا، ما كاش، الله يعمر ليها الدار، ومربيه ومأدبه ودريويشه، ما كتهش الراس، وصاكها فما تبغي تحل الصاك تيجي لها اشنو؟ اش بغيتي؟ اش غديري؟ اشنو؟ كتوقف عليها ما تبغي تاخذ شي لعيبة من عندها، واش اشنو؟ اش كديري؟ حيدي يدك، اشنو؟ اش خصكم؟ قولي اش خصك. عرفتي اش؟ فهمتيني؟ بغى يصرف السبوعه صح، فهمتي؟ ما خلاش 70% ديال كلام الحق، كلام الحق تتقولوا، كلام الحق. اقسم بالله العلي العظيم وحق من سمى روح الرحمن الا كندوي لك. وسولوا لك انت عندك مع اتصال، قول لي راه دوات معايا الدريه على 3000 درهم، شنو هو الفيلم اللي ناض ليكم؟ نقول لك، والدريه اللي في تيك توك كتصور وكتلوح، كيقول لها ما تلوحيش، ما تلوحيش، ما تلوحيش. داكشي اللي قال لي. انت ما داكشي اللي تلوحيش. قال لي. ماشي قال لك، داكشي قدامنا صاحبي، داكشي قدامنا. حتى حنا تحيدوا لينا التليفونات باش ما نلوحوا والو، باش ما نصوروا والو. حتى حنا تشرات في ال départ ما يبقاوش التليفونات عندكم، ما يصورنا حد ما كذا. نحقهم زعما. اخي. اشوف. اشوف الفيلم كله، انا دابا كنقول لك نايض على قبل 3000 درهم. عرف دابا بين حقيقته، على 3000 درهم فرتك جوقته، فهمتيني؟ على 3000 درهم تفرتك الجوقه كلها. وخالتي، خالتي قالت له خالتي. دابا هي جايبه النكافات مفاهمه معاهم ولا رش. خالتي قالت هي مفاهمه معاهم، الله اعلم واش مفاهمه باش يقسموا تقسمها معاهم، انت فهمتي؟ لا إله. عاجل هذا هو اللي فرتك جوقته 3000 درهم، اللي تفرتك الجوقه ديالو ب 3000 درهم، كون كره دابا يعطيه 7000 درهم غترجع، واش فهمتيني؟ صافي دابا c'est trop tard، مشات عليه، ضربو train بلا frein ولا سايقو سكران. على 3000 درهم طلعت المراة والفيلم كامل نايض على 3000 درهم اللي نايض عليه هذا الفيلم كامل، وهاد الجوقه كاملة وهاد الشوهه اللي في تيك توك كاملة 3000 درهم الماكسي، واش فهمتيني؟ هذا هو مسقوط الوالد. فرقوها انتم وال groupe؟ فرقوها طبعا حنا وال groupe والناس اللي خدامين، حيت من كتحط شي حاجة صحيحه مهوره كتاخذ، كل واحد كياخذ الباي ديالو، كل واحد كياخذ نسبه، ماشي كياخذوها. قال لها مشات جات امو العروسه، ما عرفت دوات مع النقافه، الله اعلم شنو قالت لها، هو يقول لها لا هذوك الفلوس انا رزقي، هذوك غناخذهم انا، وهي كتقول ليه شاف، وبدات تتغوت عليه وبداو يبكاو وتناديب والناس يتنادبوا والناس كيتفرجوا وعائلات، ما نقولش لك هو عنده عائلته classe، ماشي زعما شي ماشي تا هو عائلته، اش فهمتي، عائلته classe، يعني ماشي شي حاجة اللي نقول لك، ولكن هما بان لهم الجوع ديالو على قبل 3000 درهم غيبدا يتحاسب معاهم، وهي تنوض قالت لي بنتي غادا في الخراب. انا هروب هروب هروب، عرفك شي عروسه مخطوفه. هادشي فيه حتى اختطاف. ايوا هادشي اللي كاين اخويا، والله يعاونك والله يسهل عليكم. ايوا اختي شكرا ايمان. نيان يا خويا. كانت معنا مساعدة النقافه شخصيا. نتمناو من الله تجينا يجيونا شي نقافات اخرين. ايوا حنا ما كرهناش النقافه ال vrai. لا لا نقافه ال vrai ما حتى فهمتي، اي وحده غتشوفها غتقول لك كتخسر لي السمعة ديالي، فهمتي؟ دائما دائما. اختي واش درتو معها اشهار؟ انا باغي شي نقافه ندير معها اشهار، باغي ندير العرس. لا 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 لا، ما كاين لا اشهار لا والو اخويا، لا. بريستيج الماكلة حتى هي ما فيهاش اشهار. لا لا ما لا، داكشي ديال مول الماكلة، داك ديال traiteur، حنا ما ليناش علاقة به. كنتمنى من traiteur، تنتمنى من traiteur يدخل عندي، انا باغي ندير العرس. les cartes visite. تنتمنى لك كان traiteur تيشوفني، انا باغي ندير العرس. امن ديال ابا عرفتي قضية شباكيه. شكرا بزاف لاله ايمان. يعني يا خويا الله يخطيك، الله يعاونكم الاخوان. اجي قبل ما تهبطي، اجي بادر باغي ندير العرس. فريزه ولا تعاود تشوف شي حاجة اخرى؟ لا فريزه، باغي ندير بها العرس، باغي نعرس. من حقك. المهم انا كندير النداء ديالي عند بادر. نقاقف خونا مراد. يلا. غير هو الله يرحم الوالدين، جيبوا شي عماريه تكون triple. هشام العزيري. انا ثقيل، انا ثقيل. شوف الاخت اميره اش بغات. مرحبا. اهلا وسهلا المكناسي، كي داير؟ الله يحفظك، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ طول لي عمرك. عزيز عليا، راه ديما كنتفرج فيك. الله يكبر بك استاذه. الله يحفظك ليا، تحية من اكادير، بغيت غير نسلم عليك. تحياتي الناس اكادير. وراك ديما ال top. الله يكبر بك. الله يحفظك لي طول عمرك اسيدي، شكرا. الله يحفظك. الله يحفظك. السلام عليكم. سرف ليا، سرف ليا. مرحبا. المهم انا كنعطي النداء ديالي. مرحبا. ولكن انا باغي نخسر والو. تفضل عطي النداء. خوتي traiteur والنقافات اللي باغي يدير شي واحد شي عرس وباغي يتشهر، مرحبا به. انا عليا نشهركم وانت عليكم توكلوني وتنقفوني وتطلعوني في العماريه. تكلم لينا على ديبار. وهذا راه ال compte ديالي، راه ال compte ديالي فورتيسمو، هذا راه compte احتياطي، ما فيش الكاميرا باش نبين لكم وجهي. شنو بغيتوني نتكلم لكم على نيبال؟ اش غنقول لكم على نيبال دابا؟ الناس اللي كتقتلتوني بهاد نيبال، شنو بغيتوني نقول لكم؟ اللي صاح لا صاحبي. هشام قال له ياكل لكم شي واحد. قال له ما تخلعش الناس يا هشام اصاحبي. اش غندير لكم اخوتي دابا؟ les balles لا كان ها هو مثلا الا كانت بصح مشدود، الله يفك سراحو. الله يطلق سراحه وصافي يا صاحبي. ندير صاحبي concept علاش كدا. لا. هادي. لا. واخا راه تيبقى صديق ديالي نيبالا وتنبقاو انا وياه سميتو، ما غنبغيولوش المضره. انا هذا الموضوع عندي مسدود. بدره اخويا عبد الوافي، اش عمل اختي؟ ما عنديش انا، الله اعلم، ما عارفش. راه ماشي ضروري انسان اللي يكون متقاس على متشدد على السوشيال ميديا ولا كذا، يقدر يكون شي مشكل وقع له في الحياة الواقعية كذا هادي، فهمتوا؟ الله اعلم شنو واقع، الله اعلم شنو طاري. الله يدير له تاويل ديال الخير ان شاء الله، والله يفك سراحه الا كان مقبوط، والا كان ما مقبوطش داكشي اللي بغينا، ونتمنى يكون مقبوط. انا ما نهضرش في هذا الموضوع، الله يرضى عليكم. يمكن لي نقول كلمة واحدة ونسكت بدر. تفضل. على الموضوع ديال نيبال نهضر ولا نسكت؟ باش بنادم ما يبقاش يبرزطك. تفضل. خوتي، نيبالا كان عنده واحد المشكل ملي كان تهرس، كانوا دابزوا مع واحد السيد وهما ضربوه وهو ضربهم. المهم عندهم واحد المشكل دابا، لا تصالحوا دوك الناس راه يخرج كل شيء، ما تصالحوش غيمشيو ولا يدوز لا قسم الله ولا يطلق سراحه، هادشي اللي كاين. صافي، ممكن ان ما دخلش هادشي في السوشيال ميديا. ما دخلش في السوشيال ميديا كاع، انا تنعطيكم اللاصق دابا، ما دخلش في السوشيال ميديا. صافي اخوتي، سالينا الموضوع، الله يرضى عليك. وهشام ما تبقاش تخلع عليا الناس دابا، انا باغي ندير العرس كتقول لهم هيا كلكم، كيفاش؟ واخويا خاص الناس تعرف على ايش داخله. انا داخل على 140 كيلو، انا نقول لهم من هنا. لا يعرفوا بان العماريه غتهرس، بان البرزه غتهرس. لا، انا نقول لهم العماريه ديال الحديد، ها باش تعرف اخي. اخويا باش ديال الخشب. ما نافع معاك لا حديد لا والو، غتهرس لهم اخويا العماريه، غتهرس لهم البرزه وغتاكل لهم شي واحد في التريتورا ولا في ديك السربات ولا شي نقافه ولا شي. لا انا مدير الريجيم من الاول، ما تفتقريش، دير الريجيم. راه الريجيم هذه هي المقوده، الريجيم كيجيب الجوع اكثر. لا الواعره الدري. قالت لي وحده بسمه لا خاصك تهضر على هذا الموضوع اذا كان صديقك باش يديروا عليه محامي، هذه هي الصداقة اخويا. ندير على صاحبي، على ظهر صاحبي الصيني. هذا الصح. طلع اختي، شحال تصيفطي له اختي؟ دابا نعطيوها له، شحال تعطيه؟ هذه اللي هضرات، طلعها. شحال اختي؟ 5000 درهم، 10000، شحال تعاوني به باش نديروا نديروا على ظهر صاحبنا الصينية، نديروا الصينية. طلع، شحال تعطيها؟ اختي نيبالا عنده حبابو، عنده صحابو، عنده خو واقف معاه، عنده عائلته. والله طلع هذه اللي هضرات خاصها عندها الصح. طلع، شحال تعطيها اختي؟ شحال؟ 5000، 10000 درهم، شحال؟ يلا غنفتحوا بك انت الاولى اختي، والله الا هانيه. شحال؟ طلعي اختي. ايوا صافي. الوافي كتعيق اصاحبي، وسقع عليا الستيلو وتتعبدنا اصاحبي. عشيرين صاحبي، فين الدراري؟ قلبوا على عبد الوافي، ردوا له الستيلو. تيهبلني هذا عبد الوافي، تيبقى يضحك شي ضحك باسل، وملي كيتحيد له الستيلو تيبقاو ما كنطلعش الستيلو الاولى. ايوا اختي ما كتطلعيش وكتعرفي تشعليها غير من les commentaires. تندير النداء باغي ندير العرس وما تيبقاو عندنا كيقلبوا لنا الهضرة، لا حول ولا قوة الا الا ما بغاتش من حقها اخويا، من حقها. طبعا من حقك اختي الهام. اللي قلتيها هي اللي كاينه. هشام اذا كانت حب فوق الشجرة عاوتاني. شنو واقع اخويا عاوتاني؟ الاستاذ اصنف مالهم عاوتاني؟ حب جديد وقصة جديدة. كيفاش حب جديد؟ ما فهمتش. وهيلي ما طلعلكش l'explore؟ والله ما شفت شي حاجة اخويا. هاهي l'explore داير بوك بالمنطيح اللي صيفط لبن زلول. يعلم هو الملولي. شو طالع معاها في ال guest؟ ايوا عيشه بصح. مزيانه باش يتفاهموا وياه، باش مزيان. يزيو مع بعضياتهم يزيو. برزتينا خي الوافي. الوافي دير عقلك، الوافي دير عقلك اخي الوافي. كيفو شي كارو. الله.